من الاخر، شكون الكبار متاعكم؟ مو حامي. محامي. محامي. اعطيني اسم. مو حامي. محامي. اوكي. اللي بعده اخرج. من الاخر كل شيء مسجل، صاحبك قررنا على كل شيء. اعطيني اسم. قلت لك اعطيني اسم. الفرشيشي. فرشيشي، احكي لي كل شيء. Wildlife لنا برشا طرايف، دنيا بليدة مش باش يمنع الخايف، بعث شغلكم وفي بيتي صيف، كلها تحكي وانا رولي نتكيف، رولي وحيدة ويجا سمعك تضيف، رد بالك تتبع، خليك نضيف، خليك عاقل ترسيلك مضيف، بحذينا الشيء. When the time is right, the sun will shine. I'll be safe in your mind, catch me inside, fixing your life, fixing your mess. Stop messing with me, bitch, I know your type. مانيش باش نوصل نعديلك vibe, you're not my type. ماكش باش توصل تعديلي ال hype، خاطرنا ماناش كيف كيف، بيناتنا beef مالا حاول حاربني، اطلع عال ring وجاوبني، ليش بيك يا ابني مش حكاية عمو. عملوا العباد بيعوا البلاد ونساوي عنا باين اكيد اطلع. مروان مروان مروان، قوم تليفون. الو، عسلامة خويا، مرحبا. معاك شركة أسفار. سيادتك هبطت رقمك في القرعة وربحت vacances في دار خلاعة في مدينة على البحر. تحكي بالرسمي؟ هي خويا نحكي بالرسمي، وتنجم تجي في أي وقت تاخذ الدار. صحيح، عمري كامل ما ربحت حتى شيء، ما فرحت في حتى شيء، كيفاش اسمي ربحت الدار؟ فهمتش يا خويا. لا مش مشكلة خويا، déjà ربحوا معانا قبل الناس وامورهم واضحة وجاو عداو vacances نتاعهم وامورهم واضحه، ما بيهم حتى شيء، فهمتني؟ تحب نبعث لك التفاصيل في ال message؟ يرحم والديك، تعاون مزيان يا خويا. واضح خويا، واضح واضح، tout de suite، سلامة. عايش خويا. سلامة، عايشك. شكون في التليفون يا مروان؟ تي ما نعرفش، واحد شيخ ولا ما نعرفش، قال لي ربحت حاجة vacances ولا الله أعلم. تي هادي ثبت فيها الحكاية، عادي تكون صحيحة راه. مش تو، مش صوت، من بعد كي نفيق، من بعد. على كيفك. الو. وينك يا سليم؟ وينك؟ في الدار، وينك انت؟ هاني في الدار. يا اخي شبيه صوتك هكا، لاباس؟ ça va ça va. شفهم؟ يا ولدي عملت زعفة لبلابي البارح، شي يعمل العار وبرا. اللطف اللطف. هكا هو، باش تحبني نعمل؟ هاني في التواليت. يا خويا ربي يخلص وحدك، اسمعني. هاي راني ربحت vacances دار على البحر والدنيا وكذا، كان تحب تجي معنا، الولاد الكل ماشيين، وجدي ومهدي، الولاد الكل ماشيين، كان عينك انت تمشي. شي نمشي، ما نمشيش، تو حضر تمشي وكذا ونجيك طول غادي وين نديركش. باهي تو نكلمك انا، تو نشوف من بعد كيفاش نتقابلوا الناس الكل. اي صح صح. مريقل يا خويا. ايش بيك؟ لا جهاز تليفونك نهار كامل ينوقز عليه انت في البيت. اوه على الهم الازرق. سايب لهنا، حط في ايديا وقلب منظرك، حط في ايديا وقلب منظرك، الهم الازرق. لا حيوان هذا يا خو انا نعمله. شتعب؟ اسمعني، نعرف انا وياك ماناش مريقلين، اما المرة هذه جبت لك خبر دلول يا خويا. الهم الازرق. انا بتنام هكاك. الو شحب؟ ايش بيك تعلق عليه في التليفون يا اخي؟ يا سيدك راني ربحت vacances دار على البحر والدنيا وكل شيء موجود، وسليم ماشي وصاحبي مهدي ظاهر لي ماشي. ايوا علاش ليه انت ما تجيش معانا؟ استفسر من الهضرة وشوف شنو هي الحكاية وريقل امورك. بس خويا فديت من الوضع هذا، انا ماك تعرفني نحب نولي بز تي هذيك هي، حاسيلو مش مشكل. يا المهم نكلمك من بعد الاولاد نعملوا نفاس وقهاوي كذا ونركحوا الدنيا الكل. ها يطير. اخي مع شكون كنت تحكي؟ نحكي مع وجدي. وجدي ال mécanicien؟ تقول شنو واش تهزو معانا؟ الأكثرية أنا باش نهزو معانا. اخي ما تعرفش اللي انا ما نطيقوش هذاك. تي مريقل السيد. يا كنت تحكي انت زاد، انت وياه ما كومش مريقلين، تهزو معانا؟ مريقل يا خويا، عندك كرهبة؟ ما عنديش. ما لكاوش يمشي. عندك حاجة تحب تقولها؟ عندي ما نقول. هاكا هو، حضر دبشك باش نمشي. الحمد لله على خلاص له حل، مرحبا. اخر العرب. ça va. mécanicien فيك تونس. ça va شنو احوالكم؟ ça va شنو جوكم؟ جبتوا دبشكم الكل ما نسيتوا شيء؟ يا جو مريقلين، هيا خويا نقصدوا ربي ما عادش. نشوفوه صلح الطرطاره نتاعو ولا هيا فك علينا عاد يا مروان باش نبداو الصباح. هيا خويا كل واحد يشد بلاصته وانا من قدام. حللنا الماء. وجدي اش حط الشيشة رد بالك عليها. برك مريقل. ربي وصلنا سالمين. امين. يا اخي شبيك؟ ربي وصلنا سالمين. كريتها واش تحبني نعملها؟ ما فهمتهاش شباها. شو ما فهمتهاش شباها؟ ما فهمتهاش. يا باي يا باي ناقصين احنا توي. بالله وش يابا تشوفها شباه، خلينا نكملوا على رواحنا يا اخوي. كان هكا رانا كرينا كرهبه. هيا اسكت عليا، فك على قتلي يعني قتل. لازم العطل معناتها. سي ال mécanicien شباه الطرطار. شو ماخ شباه؟ كرهبه شايحه من المازوت. يبلها. والحل؟ الحل نعملوا قرعه برجولية، واللي يخسر ما ينغرش يمشي يجيبوه المازوت. يا ال mécanicien الفاجر نتاع ولدي. كان مش عاجبك اقلب منظرك ما عادش تجي معانا. كان اللي جايبك يبر اقلب منظرك، شنو الهم هذا؟ على الاقل انا عندي حاجة نعملها في حياتي. والله كان اعرفها كي ما نجيش الزحمة. كان مش عاجبك ما تجيش من الاول. انا قلت كان مروان ما شدش فيها صحيح ما نجيش انا راه. هيا فكوا على قتلي، اقلبوا مناظركم، انا نعمل تليفون ابعدوني. لاباس اخويا؟ والله الكرهبة عملت لها فينا تحت essence. اي déjà فما راهو كيوسك قدام في البيت. اي تعيشني معاك. فماش حتى مشكل. هاي يعطيك الصحة. عايش. يا مروان اخت عليك، انا عندي ما نحكي لك. اسمعني يا مروان وحل معايا مخك. يشكي. تو تنجمش تفسر لي كيفاش mécanicien وما يتفقدش المازوت نتاع كرهبته، ما يعرفش كرهبته حتى مريقله ولا تو mécanicien هذايا. يلا غارب هذاك حد مخه ايش عنده. اجي نقول لك يا مروان راهو من غير ما تغيبها عليا وتاخذ كيفاش تعمل، رانا نعرفها حكايتك مع خوه، معناتها حاسسها ماهيش تتعدى بالساهل الحكاية. تي بالله صلي عني بيه فاش تخرف. السيد قلبه ابيض ومريقل، وزيد متربي انا وياه وسليم اللي نحنا صغار مع بعض، ما عنده ما يعمل، كان عنده حاجة شي يعملها راه عملها من قبل. خويا ربي يقدرها على خير. على خير. او تحسوا سليم جا هو. معذبونا في الارض. او جا على ساقيه هو. ربي طايح فيه هذاك. ايجا خلينا نشوفوه. انا نشوف وحدك. بصراحة كرستني كرهبتك يا وجهي. اشباها زاد اش عملت لك؟ دي ترتاره من بكري، هاي panne هاي مين هيك يسيب علينا يا خويا. كان ما عجبكش اهبط كالعادة، هذاك اللي فهمت. ما عادش جايبك معايا المرة الجاية او قدام. يا مروان يا حبي ذيك قوة mécanicien راه. ولا خنابه باش يسحاد روحه خاطر جايب الدار باش يعمل علينا مزية، يفك على قتلي. هادي تطيشوه ناوي نروحوا وجدي يا وجدي خويا راك يا وجدي. يا اخي ما تعرفش اللي انا ما نطيقوش هذاك. باش باش ناخذ يا بودي جارد ولا ما نعرفش عليه هذايا. شبيه جوهر. اسكت ايوا خويا مرحبا بكم. على سلامتكم يا سيدي. مرحبا بكم، تفضلوا. هيا هيا خويا. ايش يا سيدي؟ هيا وجاي نومال. شكون الثالث هذاك اللي جا معاهم؟ صاحبك المغط مروان. ايش يا سليم، شوف المنظر ايش. بديت تبربش من غادي انت. انا وينكم يا بقر؟ عجبتكم الدار؟ يا بقر. عاصم ما فهمتش المنطق هذا اللي تحكيو بيه، ما فهمتوش. جبري. اسمعني برجولية الليلة نعملوا campfire على البحر، شي يعمل كيف. مشيت معاك يا خويا. يا مروان تنجح وجيب يا ساعة. خلص. الولاد برجولية عندي ما نحكي لكم. بلا لحظة لحظة خلينا نزيد شوية حطب. يا ودي برجولية وجدي يعمل في دفازات دركيفاه ومانيش مرتاح له، تحسه ماهوش مريقل. تي بالله سايب علينا ما الهدرة، وانت من قبل ما نخرجوا من البلاد وانت تلكلك، هاو مش مريقل، هاو يتشوحر، هاو يمين، هاو يسار، اخر مرة واول مرة باش تخرج معايا بيه ولا؟ اما تعرف يا سليم ورسمي بديت ترزينا فيه خو وجدي، كان يسربي في لعبه عنبر. يا انا طحنا الكلوخ تو. ماهيش فازة اللي عملتها له. انا من الاول كان في بالي بيه خو وجدي ما نشدش ضده، يا صاحبي تجي في راسي ولا في راسه خويا. تو مش قلت لك ما عادش تثبت زبور امها الهدرة هذيا، تفك علينا مروان عاد. تي ماني قلت لك في بالي وبال الهدرة من قبل، ينطق برسميم تقول له اللي انت في بالك. بدل علينا الموضوع وجا. شد شعل ونيك مفاس ولا نيك روحك شد. هاي وينكم الاولاد؟ اهلا منور يا خويا، وك السورية وك الواره. برجولية انا عجبني الشورت الاولاد. قول لي عاد صلحت الخرده نتاعك ولا؟ لا في روحك صاحبي برجولية ما نعطيش شيشتي. يسيب روحك قالوا ما نعطيش شيشتي هات. وانت سليم رجعت له دينار ولا؟ يا حاجة ما تخصكش دخل. ما نعرفوا بكي على ذاك. معناها يقصد il y a quelque chose qui cloche. فسر له يا صاحبي، فسر له. معناها فما إن برجولية انا الاولاد باش نمشي نسرح، باش نمشي للتواليت، كرشي خلقتني على الاخر. ايوا شاكلت بعضها. ايه برجولية ما عادش نجم باش نسرح انا، وكان تحبوا تلحقوا ويا لحقوا. حتى انت فرصت في الماكلة من بكري. الصحوب مش امريكا الوليد. ولا بصراحة نمشيو الكلنا للدار. انا حتى انا قرصت طيبة. المقصود اي. اسمعني، غادي نلقاها في السيارة. مروان انا برجولية جلست، او باش ندخل تلقاني في الكوجينة نكمل في قهوة. برا طلع. بس الدلولة يا اخوي، أول مرة نفلح في حياتي. يا وجدي فاش تعمل يا وجدي؟ عليه هكا يا وجدي، عليه هكا، عليه هكا، اش عملت؟ عليه هكا اصحابك يا وجدي، عليه هكا. هاي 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 كلب، والله عرفتك كلب. احفر. زايد ساقط. نسيت الايامات اللي ما بيناتنا. عايزك هكا. Hold up, I ain't tryna get you in the line. Hold up, I just tryna get you out my mind. Hold up, I'm wasted of the reputation. Hold up, bitch you bluffing, wasting up my time. Hold up, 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 roll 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 up. I think I'm done, I'm gonna go and I'ma cash out. I better run, I hear the sounds in the background. It feels so fun, they talking all the shit, I'm getting it. I'm loaded up and feel like staying for a more round. I'm feeling dizzy, they keep asking me what is it. It looks so fizzy, liquor's getting me so busy. I'm the new Drizzy just for falling out for you, bitch. You fuck it up like every day's a new shit. Hold up, I ain't tryna get you in the line.